طب اطير انا بقى. طب يا حبيب قلبي نورت شويه دول. حبيب قلبي حلو البلطو ده، مش كنت تسيبه يا عم؟ اقعد بقى بنت مشله، تعالي هاتي بوس. الواد ده لو زعلك في اي وقت كلميني. ها كلميني. حاضر. ده مش البيت الابيض، ده بيت اخوك يا بنت. عارفه والله. حاج شوق مش عايز حاجه؟ قول والله. حاج سعيد هتسيبني مع الراجل ده وتمشي ولا امر الله بقى يا بنت؟ معلش عايزين نولعها رجاله.